انتم تخلقوا لنا في المشاكل، لان انتم محدودين. انتم تشوفوا المغرب العربي c'est une question d'insulte. تشوفوش المغرب العربي بحالنا حنا كي تنشوفوه. حنا تنشوفوا المغرب العربي كيفاش تنشوفوا المغرب العربي؟ حنا تنشوفوا المغرب العربي étant l'histoire بعدا، اولا وقبل كل شيء les liens de sang، les liens ديال الدم والقلب، الدم والقلب. هكا حنا تنشوفوا المغرب العربي. تنشوفوا حاجة اخرى، المغرب العربي تنشوفوا une puissance économique، parce que المغرب العربي اخويا راه 5 millions de kilomètres carrés. المغرب العربي راه 80 millions à 90 millions de population. المغرب العربي راه الفوسفات، راه الحديد، راه le gaz naturel، راه البترول، راه الزراعه، راه le tourisme، راه 75% des jeunes ou 80% des jeunes. La population elle est constituée de 75%, 80% de jeunes. المغرب العربي، المغرب العربي راه c'est les centres industriels الحمار. المغرب العربي راه c'est Alger، les centres industriels اللي كاينين في Alger، في ارزيو، في بجاع، عنابه، كازابلانكا، صفاقس، بيزرت، وسوس، وزيد وزيد، محمديه، Tanger وقابس. هكا حنا تنشوفوا المغرب العربي. المغرب العربي c'est l'avenir، c'est le pôle économique، c'est الوحده، c'est l'union. راه les États-Unis راه ما جاتش هكا ولات une puissance économique، ولات la première puissance mondiale. راه اوروبا ما جاتش ولات la première puissance mondiale pour rien du tout. راه اتحدوا هاد الناس وعرفوا المصالح ديالهم فين ماشيه، ماشي بحالكم نتوما بني كلبون. نتوما vous êtes des gens بعدا déjà ما كي تكتبوا بعدا، غير الكتابة ديالكم تتبين le niveau ديالكم. le niveau ديالكم ما عندكمش، ما كاينش le niveau عندكم. غير essayez au moins d'écrire une phrase correcte صاحبي. واخا تكتبوا بالدارجه، واخا حيد الدارجه، الفرنساويه ما قدرتيش على ما تكتبهاش. واش اصاحبي vous écrivez une phrase فيها 100 fautes، une seule phrase فيها 100 fautes d'orthographie، و c'est grave، وعايشين في برا. انا غير pour ne pas faire hors sujet تنقول لهاد الناس بان كلشي باين في يوتيوب، راه معروف شكون هما المغاربة les vrais Marocains، معروف شكون هما les vrais Algériens. وتعيا وما تسبوا فينا، وتعيا وما انا وهاد الناس انا لان تتسبوا فينا في les messages، في les messages ديالنا، تتسبونا في nos adresses email وهداك الشيء. انا بغيت نشوف شي واحد فيكم، كنتو رجال، بغيت واحد نشوف واحد فيكم دير فيديو بين وجهه، بين لي يا خويا انت نشوفك، بغيت نشوفك باش النهار اللي نتلاقى معاك برا في الرباط هنا، ولا نتلاقى معاك في كازا، ولا نتلاقى معاك في Tanger، غادي نتفاهموا عاد بصح، نتفاهموا بصح. بغيت نشوف عينيك، بغيت انا نشوف عينيك كما تشوف لي انا في عيني، بغيت نشوف عينيك. دير لي فيديو، علاش تكتب لي message تسبني؟ j'ai 100 تقريبا، j'ai par jour j'ai une moyenne de 30 à 35 messages d'insultes، اغلبهم من المغاربه. لان هاد المغاربة شكون هم؟ هادو من le groupe ديال التلامتي وديال ناديه، ماشي المغاربه، parce que y a des faux Marocains، des vrais Marocains اللي باغيين، y a des les Marocains الحق اللي باغيين الوحده، تقلبوا على الاخوه، وكاينين les microbes. Donc voilà، هادي فيديو تنديرها لكم وتنسلم على دينيرو، دينيرو خويا، دينيرو الزين ديالنا، الحبيب ديالنا، قلب الوحده، قلب الشهامه، قلب الرجوله، قلب الكبير، quartier général خويا، quartier général. هذا في القلب، هذا قلب الحق والشهامه خويا، قلب quartier général كبير حتى هو. قصبه تنعرفو من دينيرو، واحد تبارك الله عليه، الرجولة تاع الرجوله، قلب حنين كبير كاع بزاف. هذا الفيفا حتى هو خويا الحبيب، الحب ديال الانسان، قلب الحنين، جمال العزيز، عزيز علينا، ميليسا اختي من وهران، الحبيبة ديالي. الله يخليك، الله يحفظك، الله ينصرك. ليلى هذه الصديقة ديالي قارية في فرنسا، الله يحفظك ليلى، هي من c'est une Algérienne. والاخوان الاخرين المغاربه، خوتي les vrais Marocains، خوتي ديالي انا، و les Algériens، les Tunisiens، les Maghrébins en général، les vrais Maghrébins، الناس اللي باغيين الحق، اللي باغيين المستقبل بلادنا، ماشي هاد الخروطو، هاد حاشاكم هاد بني كلبون هادو. ما غاديش نزيد نكثر في هاد الهضرة هادي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله يحفظكم.